هاد story درتو للناس اللي داخلين عندي في الخاص والناس اللي دايرين هجمة شرسة عليا، لا في ال social media ولا، باش تكون في بالكم. حيدوا من بالكم واحد الحاجه، سعيدة شرف راه ما كتشمتش، وسعيدة شرف راه ماشي فرحانة انه انسان يدخل السجن. فقبل ما نكون فنانة ولا نكون انسانه فانا ام، فما يمكنش ليا غادي نفرح وما فرحاناش. واقسم بالله العلي الجليل في هذا النهار هذا وهو يوم جمعه، الا بغيت لشي واحد الحبس ندخل ليه انا، ولا بغيت لشي واحد الاذى ندخل ليه انا. انا مواطنه عادية تظلمت ودرت واحد السلوك اللي هو حضاري وقانوني، مشيت للقانون. بما انني مشيت للقانون فالقانون تبع المسطره ديالو. وفاش مشيت للقانون ما مشيتش انا كمشتكيه، راه غاستمعوا ليا. حيدوا من بالكم سعيدة شرف بانه راه هي علاش اختزلتوا ملف بكل الجرائم اللي فيه وكل شيء اللي فيه، اختزلتوا فيا انا وفيها هي. حشومه عليكم، هادشي ما كيدارش. واش 700 جريمة في ذاك الملف كامل نتوما لخصتوها فيا انا وفيها هي؟ الله يفرج على كل واحد ان شاء الله، من غدا يطلقوها. بعيد عليا الاذى انني نبغيه للناس. ومواطنه، واش ما نديرش انا؟ واش انا ماشي مغربية؟ واش انا ما كنتميش ليكم؟ واش ما نديرش سلوك حضاري؟ واش دابا هاد الناس اللي باقيين مستمرين كيسبوا فيا وكيعرقوا فيا وكيعرقوا لامي في قبرها وكيدعيو لي على ولادي، ولادي خط احمر، اش داروا لكم ولادي؟ واش حنا نوضنا الدنيا وقعدناها على كلمة انفصاليه وزدتوا باقيين زايدين فيه؟ انا بخصوصي انا والطرف الاخر كنتكلم على الفنانة وبكل احترام وبكل تقدير، الله يفك، الله ان شاء الله يا ربي يفرج عليها، ان شاء الله العفو يجيها من غدا. انا بالنسبة لي قلتها لكم شحال هادي، فاش كنخرج ردا على الاكاذيب اللي كيتقالوا عليا ومن حقي، حتى واحد ما يكذب عليا. انا حره وفي بلد حر، كنركع لله سبحانه وتعالى فقط. ولا غادي نخضع للقوانين، غادي نخضع للقوانين تحت رايه الله الوطن الملك، pas plus، حتى شي حاجة اخرى.